عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم عن العظات القرانيه، وهذه الحلقه رقم 732، ونحن في كتاب الحج وفي فرع التقوى. هنا التقوى في مستجدات التشريع في الحج في موضوع الاحصار. يمكن تحدثنا كثيرا في موضوع المنهج القرآني في العبادات، يعني الشيء المعروف لا يتحدث عنه رب العزة، الشيء الجديد يأتي فيه يعني التفصيل الذي يحدث فيه تحريف، ينزل الوحي القرآني بالتصحيح. ده يسرع الحج. فحدث شيء لم يكن موجودا، اللي هو أن قام القرشيون بصد النبي والمؤمنين عن الحج. فده هنا بقى موضوع الإحصار، يعني محاصرة النبي بحيث أنه هو لا يحج هو المؤمنون. البداية في إيه؟ البداية في قول سبحانه وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم ما كان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج. يعني ادعو الناس جميعا إلى الحج، كل الناس يأتوك رجالا وعلى كل ضامن يأتينا من كل فج عميق. ده الآية 26 27 من سورة الحج. فإذا الحج هو فرض على الناس جميعا، وبالتالي لا يصح لمن يكون مسيطرا على مكة أن يمنع الناس من المجيء إلى الحج. لكن قريشا منعت النبي والمؤمنين. فالآية اللي هي السابقة اللي هي الآية 25 ربنا سبحانه وتعالى يقول عنهم: إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والبادي ومن يفرط فيه بالحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. شوف هنا ربنا سبحانه وتعالى الحقيقة الأولى أن هم كانوا الكفر بتوع قريش يصدون عن سبيل الله اللي هو القرآن وعن المسجد الحرام، وربنا قال الذي جعلناه للناس سواء، يعني ربنا عامله للناس سواء، كل الناس. العاكف فيه يعني من أهل مكة، والباد الذي يقطع البوادي يعني المسافر اللي هو يحج إليه. يعني البيت الحرام بيت ربنا سبحانه وتعالى هو للناس جميعا، سواء كنت انت من منغوليا أو من سيبيريا أو من نيوزيلندا أو من جنوب أفريقيا أو من البرتغال أو من الأرجنتين. الناس أنت تتساوى في هذا مع الذي يقيم في مكة الذي جعلناه للناس سواء. إذا حين تقوم الأجهزة الخاصة بقى في مكة بمنعك، يبقى هم يصدون عن سبيل الله. وهذا الذي يحدث تماما الآن. يعني الأسرة السعودية زعلت مع قطر فابتدت تمنع الحجاج القطريين، بلها خصومة مع إيران فتبتدي بقى تتدخل في الموضوع ده. كانت لها خصومة زمان مع عبد الناصر، فأتذكر ان هم منعوا الحجاج المصريين من المجيء. أكتر من كده بقى هم بيحرموا ان اليهودي او النصراني او المجوسي او كذا او كذا انه يأتي حجا، وبيعملوا بقى ايه محاكم تفتيش اللي يجي يسألوه. لا، هو الاصل بقى هنا الاسلام السلوكي، يعني ان يكون مسالما بغض النظر عن عقيدته. الاسلام السلوكي عكسه الكفر السلوكي اللي هو الاعتداء. وربنا قال منع، يعني اذا كان الذي يقوم على البيت الحرام مؤمنا فيمنع اي انسان يدخله بالسلاح او اي انسان يدخله ليعتدي. وربنا انما المشركون نجس، المشرك اللي هو مين؟ هو المعتدي، يعني على حسب السلوك. فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. فالذين يعتدون ده ممنوع، هو ده اللي يخش. لكن الذين هم مسالمون يعني البيت مفتوح لهم، بيت الله الحرام مفتوح لهم بغض النظر بقى عن عقيدته، إذا كان مسيحي، إذا كان ملحد، إذا كان سني، إذا كان صوفي، إذا كان شيعي، إذا كان من أهل القرآن، إذا كان من أهل الكتاب. أهم شيء أن يكون مسالما. السعودية يعني قلبت هذا تماما، وعملت بقى
لابد أن تكون بقى من المذهب بتاعها، عشان خاطر ما كانش بقى إذا كنت مختلف معهم سياسيا، أو إذا كنت مختلف معهم مذهبيا، أو إذا كنت مختلف معهم دينيا من دين تاني، يبقى بقى في بقى هنا إيه، تتدخل السياسة وتمنع الحج. هم في بقى فعلوه من منع النبي والمؤمنين من الحج. ربنا سبحانه وتعالى قال عنهم هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن نبلغ محله ولو رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموا أن تطعوهم. يعني أهم شيء في الآية 25 من سورة الفتح أنهم صدوا النبي والمؤمنين عن المسجد الحرام واعتبروا كافرين، هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام. وبعدين بقى ربنا سبحانه وتعالى تحدث بعد ذلك في الآيات التالية عن أنه لقد صدق الله ورسوله الرؤيا بالحق دخول المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ده الآية 27. المستفاد من هذا أنهم منعوا النبي والمؤمنين من الحج، وده بقى الإحصار اللي هو منع أن أنت عايز تحج وبعدين حوصرت بسبب القائمين على البيت الحرام، أو حوصرت بسبب آخر. يعني من الممكن جدا، وإذا سنعرض لهذا مثلا في موضوع انتهاك الحج، إن مثلا الأعراب كانوا يعتدون على القوافل، فالناس ما تقدرش تحج فبترجع، فده إحصار. انت ماشي مثلا وحدثت حادثة في الطريق، انت راكب طيارة، انت راكب مش عارف ايه، ولم تستطيع ان تكمل، فهذا احصار. فانواع الاحصار كثيرة، لكن اهم شيء ان انت يعني في سبيلك الحج، لكن لا تستطيع ان تكمل المسير، او انت ممنوع مقدما ان انت تحج. يعني واحد يعني على غير دين الإسلام بقى، لكن راجل مسالم وممنوع ان هو يحج، هو عايز يحج، فده برضو يعني إحصار. في هذا الوضع بقى ربنا سبحانه وتعالى قال وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. انت أحصرت، يبقى إذن بقى لازم تستطيع تقديمه من الهدي اللي هي الحيوانات التي تذبح، فما استيسر من الهدي، وبعدين تظل في حالة إحرام لغاية لما الهدي يبلغ محله، لغاية لما الهدي اللي انت بعته يروح هناك. إذا افرض ما عرفتش، خلاص ما فيش حاجة. يعني الدين الإسلامي مؤسس على التيسير. وبعدين اللي ربنا سبحانه وتعالى حتى في موضوع التيسير قال فمن كان منكم مريضا أو بأذى من رأسه فدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم، اللي هو عكس الحج بقى، عكس الإحصار، فمن تمتع بعمرة الحج فما استيسر من الهدي إلى آخر الآيات. دي الآية 196. فهنا أوامر وهنا نواهي في هذه الآية 196 من سورة البقرة، لكن هي بتنتهي بقول سبحانه وتعالى واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. هنا الأمر بالتقوى والتأكيد على أنه جل وعلا شديد العقاب، يعني لمن يعني لا يقوم بالأوامر ولمن لا ينتهي عن النواهي. أهلا وسهلا بكم أحبابي ونرجوكم عزيز القرآن في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.